ديروا له معطوب باش يريح. معطوب راجل يا اخو، انت تهضر على معطوب، عباك كان مازال معطوب، انت ما تبانش، انت والله غير من الدار ما تخرج، انت تهضر على معطوب. لا لا باش مهبول انت. اسمع اسمع، كي وصلت على معطوب والله غير مهبول انت يا اخو، تهضر على معطوب انت، انت تهضر على معطوب. سبيتو قلت له دير ما تقعدش بينا، انت تهضر على معطوب، مهبول انت باك، وقسما بالله دير له باك هو responsable تاعكم هذا يهضر على معطوب. خلينا نروح. اسمع، انا ماشي عباد هذوك تاع القبايل ال service، عباك بها انا قبايلي vrai قبايلي، عباك بها هذه. مهبول انت بالك، انت تهضر على معطوب، مهبول انت. ال service واش معنى؟ قبايل ال service كيما انت يا عبد تاع les services، مهبول انت تهضر على معطوب انت. نحيلي نحيلي يا اخو، انا من JSK.